اي والله بيض الله وجيهكم. وفاصل ونقول: من لا يقاسم في الطعام ذيابه يموت جوع لقمته مشتهيها، ومن طق باب الناس انطق بابه ويذكرونه في علوم نسيها، ومن لا تفقد كل جابه وجابه لجاته الزلات يصبر عليها، ومن لا يزمن في المجالس جوابه الطيب يبطي وهو يحتريها، واللي يضيع في الملاقى ركابه يجلس ويتركها لمن يمتطيها، ومن لا يصد القوم ما ينغزى به والنايفات يموت ما يعتليها، واللي يسولف في ظهور القرابة أخير منها اللي تحني يديها، واللي يقيل في بيوت الخرابة لو تطرده منها يروح ويجيها، وإن مات ولا عاش ما حد درابه يجهل علوم الطيب لو يدعيها، ومن لا يهاب الناس ما حد يهابه ويرضى بها منه لغيره رضيها، واللي يحسب الرزق يؤخذ نهابه اللي ينهبه القوم لا يرتجيها، ومن لا يفصل فوق جسمه ثيابه يشين لبستها بعد ما يشتريها، والفعل يفرق والملامح تشابه ولا المواقف غير من يحتميها، واللي كلامه سيف صدر أصابه وقدامه ينطق كلمته يحتسيها، وكل تسجل سيرته في كتابه أما لها ولا تسجل عليها. للشاعر رحمة الله عليه مطرقة بيتي.